السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم petit four، كيجي ساهل وكيجي بنين، مكونات بسيطه. ما تنسونيش اشتراكاتكم للقناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ومشاهدة الفيديو حتى الاخر. خليكم مع المقادير والطريقة التحضير. بسم الله. غادي ندوزو للمقادير. هنا عندي 125 غرام ديال الزبدة بحرارة المطبخ، نص رابعه. عندي رابعه ديال الدقيق الرطب، عندي حبه ديال البيض، عندي نص ربع كاس ديال الحليب، تقريبا 3 ديال المعالق كبار، وربع كاس ديال الزيت، 3 ديال المعالق كبار، وكاس صغير ديال السكر حبيبات 100 غرام، وعندي فاني. هنا غادي ندوزو للطريقة وما ننساوش شوية ديال الملحة. هنا خديت الاناء، غادي نضيف فيه شوية ديال الملحة، غادي نضيف نص رابعه ديال الزبدة بحرارة المطبخ، غنضيف بيضة، ربع كاس ديال الحليب، وربع كاس ديال الزيت المائدة، كاس صغير ديال السكر حبيبات، وفاني. هنا غادي نطرب هاد المقادير مع بعضياتهم مزيان. انا رجعت كنطربها في العجانه حيت الطراب ضاع لي، ما بغاش يطرب لي. دابا هنا غادي نطرب داك المكونات مع بعضياتهم. هنا كنطرب المكونات مع بعضياتهم مزيان حتى تولي لي بحال الكريمة، بحال هذا الشكل عاقده. غادي نبدا نضيف الدقيق شوية بشوية وانا كنطرب حتى نسالي الكمية نتاعي ديال الدقيق 250 غرام. بسم الله. هنا طربتها صافي، ساليت الكمية نتاعي ديال الدقيق، كتولي بحال هكا عاقده. هنا دابا غادي نحيدها. هذا هو القوام ديال. طربتها صافي، ساليت الكمية نتاعي ديال الدقيق، كتولي بحال هكا عاقده. هنا دابا غادي نحيدها. هذا هو القوام ديال العجينة، كتجي خفيفة بحال هذا الشكل. خديت هاد لابوش هذا غادي نعمر فيه العجينة نتاعي. بسم الله. هنا خديت الصينية ديال الفران اللي كتدخل الفران، درت لها ورق ديال المطبخ، ودابا غادي نشكل الحلوة نتاعي شكل وريضات بحال هذا الشكل. بغيتو تكبروهم ولا تصغروهم، المهم الحجم اللي بغيتو ديروه والاشكال والانواع اللي بغيتو تعملوهم. بحال هذا الشكل. غادي نمشي بنفس الطريقة حتى نكمل الكمية نتاعي. هذا هو الشكل ديال الحلوة نتاعي ديال ال petit four. هنايا خصكم هنا دغيا كتحمر، انا غفلت عليها غير دقيقة لقيتها تحمرت بزاف. هاد جوج الحبات بحال هكا يمكننا نلصقوهم وحده مع وحده، كيجيو شكل وريضات. بحال هكا، وهذا هو الشكل نتاعهم.